مو خويا، هذا الماتش شوية نص نص، خالعني شويه، ما نكذبش عليك، باش نقول لك la vérité. المشكلة اللي عندنا ما فهمتش، الركراكي بحال اللي تالف بان ليا ولا شي حاجه. الدراري واعرين عندنا top، ولكن اخويا ما فهمتش الركراكي شوية هاد الايامات ما بقاش كيبان ليا، واش stress ديال les matchs، واش هذا، ما فهمتش. ان شاء الله نتمناو يوقع له بحال اللي وقع للسكتيوي، دار ال premier match دارو زوين، deuxième دار égaux، ال troisième بدا كي lancer فيه. ان شاء الله كنتمنى يكون la même chose، ان شاء الله نلونسيو من هذا الماتش هذا، الى هذا هو اللي غيبين لنا ال niveau ديال المغرب، واش c'est vrai ما عندنا حتى شي مشكل ولا عندنا مشكل. اذا كان هو المشكل، وانا متاكد المشكل غيكون هو الركراكي. En cas, entre parenthèses، انا je suis pas contre الركراكي، كنحترمو زعما وديك الشيء، ولكن خايف من ما عرفتوش، peut-être نستريس. ان شاء الله احنا نشوفوا هذا الماتش هذا، ان شاء الله يكون بداية خير علينا ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غنديروا شي حاجه، 3-0 minimum ان شاء الله. هذاك الماتش ان شاء الله غيكون ساهل. حنا المنتخب المغربي نلعبوا الماتش ديال la Coupe du Monde، ماشي la CAN. غير نزعزعنا. ان شاء الله غنديروا 3-0 comme j'ai dit. ركراكي la semaine dernière قلت لنا خصنا نديروا صداع. اليوم الماتش اللي فات درنا صداع ديال بصح. ان شاء الله اليوم غنديروا صداع عاوتاني. شوف tout le monde qui ان شاء الله minimum entre 65 et 67 000 personnes qui seront au stade ان شاء الله. On va crier، نديروا نعاودوا بزاف ان شاء الله. Les joueurs خاصو يكون صحيح، خاصو يكون رجال يلعبوا، وخاصو ils donnent tout ce qu'ils ont، خاصو يموت على المنتخب المغربية. ان شاء الله نديروا la victoire ان شاء الله اليوم.